نقاشنا حسب ما هيئنا في الورقة الأرضية التي وزعت على المشاركين، وهو التساؤل الأول حول تعثرات المنظومة التربوية بشكل عام. كان هذا السؤال الأول، وهو سؤال يختزل بعده سؤالا آخر مواكبا، وهو سؤال: ألا يمكن إيجاد بدائل لما هو مطروح حاليا؟ ثم بالطبع نطرح ما يطرحه كل الفاعلين اليوم، وهو: ألا يمكن اعتبار غياب مقاربة تشاركية ورؤية الأحادية هي التي جعلت كل الإصلاحات أو ما يسمى بالإصلاحات تؤدي إلى ما وصلت إليه؟ إذن هذه بعض الأسئلة. وبالمناسبة أرحب بجميع الشباب الحاضرين معنا في الدورة التكوينية حول المجتمع المدني، وأشكرهم على حسن استماعهم